عجبكم شكم شلون ديركم شلون عادكم؟ ما حدكم اخوكم محمد صياد اكتبونا بالتعليقات. جينا لكم مقطع جديد يوم جديد وقت محمد صياد. اتمنى كلكم تدعمون القناه وتصلون 1000 مشترك وال1000 لايك. ان شاء الله نوصل بدعمكم وان شاء الله. حياكم الله وقناتنا. تحياتي متابعين جدا للقناه كلهم على الراس. طبعا شباب يعني اني تحياتي الجناية جدا هذول بعض المبتدئين يعني ما قاعد يعرفون. اللهم صل على محمد. شوف الخاسرين وجوه صفوا بين وفاتهم. طبعا شباب كل جناية تعاني من شغله واحده هو كيف تصبغ الطائر. اكو بين المبتدئين يعرفون اكو بالقلم ما عرفوا الشغلات كلها ما تفيد جربتها ما تفيد. فانا جبت لكم طريقه حلوه وجديده وان شاء الله هي تفيدكم. بخاخ هذا الحلال تشوفونه الشيخ بخاخ او شوف انت صح فهمك. هاي حبايب حبايب قلبي شوف هاي بويا هاي ما الصبغ اي لون تقدر تعجبك جيبه. هاي دو ومن هذا جيبه من ابو النشايه او شوف انت شنو يمك يبيعونه جيب من يمه ابو النشايه حبايب. جيب لك مثلا اذا عندك هاي قنار طاسه شوف شنو تحط بيه مي وتحط فوقها ومنها تخبطها بالفرشه تصبغ بالفرشه كيف بس انا عندي طريقه اسوي الفرشه هي هاي حبايب شوفوا هذا بخاخ تحط الصبغ وتحط الفرشه تحبوه. شوف شباب خير من الله. هسه عندي طريقة صبغته بس قد خلصت تصوير صبغت بس الجنحان منا ومنا. بخه هيك يا حبايب تبخه صور قدامكم. شوف عندي طير صبغته طبعا وهنا أنا موجود. شوف اعطيكم زوم عليه هذا الطير صبغته شوفوا. صلى على محمد شباب شوفوا. هذا الطير جه شوف شلون جنحه بعدها مو حيل يعني تويته تصبغ قبل شوي شوف شلون يدقدق مصبغ بصفر حبايب. شوف هذا جي اعطيكم زوم عليه شفتوه طبعا هسه خلصنا بعدها. شوف حينزل هذا طبعا الجلد مالي فرخ هذا هسه خلصنا من الشغله خليه ينزل ونرجع اكمل لكم الموضوع. طبعا شباب عشان صبغ الطيور كلها قدامكم ونطيرها قدامكم واعذرونا عن الانقطاع صار لنا هواي ما مصورين ورجعنا لكم ان شاء الله ونكمل مقاطعنا كلها وياكم وان شاء الله المقاطع كلها ان شاء الله بتجي افضل وافضل. طبعا هذا التار مالتنا طار ما شاء الله لون فتشي كلش راقي. طبعا هذا البخاخ شيء يعني اسطوره يعني شو اقول لكم عليه يعني فكره راقيه لا اوسخ يديك ولا شيء تلزم الطير جناح تصبخ. تفضلوا شباب خلاص اثبت الموبايل وارجع لكم حتى عليكم شلون تصبغون الطير او شباب وقفوني خلينا ننزل الطير امون اصور لكم اللي قلنا لكم عليه التصبيق هذا. بس ان شاء الله انا هسه اصبغ هذا اللون شوفه عجبني ما عجب هذا اللون ان شاء الله اجيب ازرق وان شاء الله المخاليف حتطلع عندي ذني ان شاء الله عندي مخاليف هواي يعني خير من الله عندي تقريبا نوب عندي فتيش عندي رافل نوب عندي كل شيء عندي يعني تفريخ هواي اطير عندي فان شاء الله انا اصفقهم كلهم لون واحد حتى من يخبطني والفين من التكتيكات تعرفون انتو شوف طير ما شاء الله برز لونه يعني فشي كلش راقي. شباب لا توسخ ظهره على كيفك شوي بالبخاخ شفتوا حبايب قلبي هذا طاير بعده. تا اعذرونا صوته شوي مبهذل بعدنا شباب والله الوضع تعرفون انتو هاي كورونا دمرت العالم بس ان شاء الله تروح. هذا نزل. شباب انتظرونا عندي مفاجأة لكم من هسه اشوف بس مفاجأة الخص المقطع اللي فوق اشوف لكم اياها بس اجيب طير وارجع لكم انتظروا. يلا شباب رجعنا لكم حتى اعلمكم شلون تصبغون الطير. طبعا شباب الموبايل مو ثابت حيل بس انتظروني خففت وياكم بس لا يقع الموبايل. طبعا شباب هذا الطاي قدامه مالتنا الجلد المخلفة تعرفوها شوفوا حبايب تعرفوها طبعا انتو شباب شوفوا ذيلا شلون طلع حبايب لما يطلع. طبعا يا حبايب قلبي هاي الطيرة قدامكم كما تلاحظون انتو يعني فهاي الطيرة انا بدي اصبغ طيوري شلون طريقة سهلة كلش. تلزم هذا الطير من هنا الجنحين وشيله بيدك طبعا طيرة نشرة شوف حبايب شيل الطير بيدك هيك بس هذا البخاخ قلنا لكم عليه سوينا الطريقة تجيش تخلي عيونها تدوسها حبايب شوفوا اعلمكم شوية شوف حبايب ما شافت زي ما الطيارة هيك حتى صبغ ما يتكب عليها. اذا عندك واحد يزوم وياك بعد افضل بس انا كتصوير يعني فتعلمت الطريقة هسه انتظرونا ان شاء الله شلون نكمل وياكم. انتظروني حبايب قلبي
انتظرونا حبايب بالجاي افضل. عجبكم رجعكم طبعا الشباب صبحنا طيور كم منها وهاي عد شهر. وقع عندي واحد لقيته واحد جو هنا كنا نجي اعرف ما بعده. لا والله بعد ما رجع شباب اشتركوا من طلال بس اذا طلعنا نطير هنا ما طيرنا نقطع انتظروا. طبعا يا حبايب قلبي هاي الطيور مالتنا طارت الحمد لله وش ما صار بيها لا يأذي لا يمرض كش بس تخيل يدوس عينها هو مخبوط ما يأثر. هاي مالتنا طيور طايرة حبايب وهاي راني وياهن طبعا طيرت همينة شوف شلون اللون صار يخبر يا حبايب قلبي شوف اللون شلون حلو. طبعا تمشي يا شباب يلا اشتركوا من طلالك يوصل كل موجود محدكم اخوكم احمد الصياد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شو اشوفكم طيار التور. هذا سابقني من زمان خل قام يبعدنا حبايب. الجوال هذا وقعنا على البيت لان مصبغاتها طايحة. كنا صبغنا بصفه بس واحد ما صبغتني شلون خليته؟ يعني هذا الواحد هو تار يعني اسود. ترى شباب شو سنة جديد رجع صار لكم ترى حبايب قلبي. طبعا يا شباب كل شيء ما صار ولا صيد ولا كل شيء ماكو. ارتبط حتى واحد وقع هنا وواحد وقع هنا على البيت مالتنا طيرته وهذا الزوج قاعد يوركين هيكين. فهسه لقيت بعد ما اجي ما اعرف هسه كنت هسه الجبال شوي يجي جو نازل. فهسه وصلنا قطع الفيديو وان شاء الله الفكره وصلتكم ودعموا القناه واشتركوا وكونوا محدثكم اخوكم احمد الصياد 1000 مشترك فقط وليس اكثر.